السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم كلش تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. سلسلة التميز ديال 246 فيديو ان شاء الله البكالوريا، 123 فيديو للماط، 123 فيديو للفيزيك، تمارين فقط، تمارين تطبيقيات، تصحيح الوطنيات وامتحانات تجريبيه بطبيعه الحال باش اننا نضمنوا نقطه متميزه جدا في ماده الرياضيات والفيزياء ان شاء الله. كنذكر بانه هذه سلسله التميز هي واحد السلسله اللي هيرجع النفع ديالها او الدخل ديالها للمؤسسات خيريه تعاونيه طيله ما ان هاد الفيديوهات كاينين في القناه، يعني ماشي خاصه في هاد الوقيته، وانما اي دخل ديال هاد الفيديوهات بالضبط ديال 247 فيديو ديال هاد السلسله هيرجع الدخل ديالهم لجمعيات خيريه طبيعة الحال. فهذا هاد الخدمة حنا توقفنا على خدمتنا ولزمنا ديورنا وقلنا باننا غادي عزمنا اننا نخدموا معكم هاد السلسله باش اننا نضمنوا لكم واحد النقط متميزه. هذا لان بزاف الناس وليدهم توقفوا عن العمل اضافه بزاف الحاجات مهم الله يكون في عون الجميع، فلقاو شي وقيته وتليشارجيو كاع الفيديوهات وما يكون غير الخير ان شاء الله وتبعوا معنا هاد السلسله ان شاء الله. دونك عندنا نخدموا باك 2012 ديال ساينس ايكونوميك، باك 2012. غنقول لكم شنو هو الهدف من هذا الباك. بون من بعد نخدموا ديال ناس الفيزيك وناس سيونس مات الى غير ذلك. دونك شنو هو الهدف ديال هذا الباك؟ هذا الباك نخدموه، الهدف وراءه هو انكم تعرفوا لي زاستوس. دونك هذا الباك فيه ليكسبونونسيال. دونك نعطيكم واحد الحاجه اللي قليل فاش تلقاوها، مي سي ناستوس اللي هي مهمه جدا وما كيعطيوها لكمش لا في سوايع لا في حتى شي حاجه. دونك قليل اللي كتعطالو خاصو يفهمها. الوغ غنعطيكم اول استوس عاد نبداو الامتحان. اول استوس اللي هو ليكسبونونسيال عندي في بلس لانفيني، في موال لانفيني وفي الزيرو. خاصكم تكونوا كتعرفوا الاشكال اللي كيتكتب بها ليكسبونونسيال لانها مهمه جدا باش انك تقدر تحسب لا ليميت ديال ليكسبونونسيال. ماشي كنجيو كنطيح علينا من السما، وانما كنكونوا كنعرفوا نحسبوها، وذلك حسب ليميت اوزيال يعني النهايات المعتاده سي نهايات العشيه ديال بلوتو اللي كتكون كتلزمنا اننا كيفاش خصنا نخدمو. دونك ليكسبونونسيال هنايا خاصكم تعرفوا بان هذه فيها جوج، هذه فيها جوج وهذه فيها واحد. اصلا طونك اكس تنفير زيرو ولا واحد؟ زيرو اي ثينك فيريفي لي عفوا. دونك هنايا شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا ليكسبو دو اكس، ليكسبو دو اكس هذه واحد غير واحد. صبري هاد فيريفي لي واش واحد ولا زيرو، شوفي لي عفوا. وهنا كتكون اكس اكسبو دو اكس، ليكسبو دو اكس سور اكس، وهنايا اكس اكسبو دو اكس. دونك كيكونوا هكا ماشي شي حاجه اللي كبيره. عندي ليكسبونونسيال في ليكسبونونسيال، ليكسبو دو اكس سور اكس، وهنايا اكس اكسبو دو اكس، وهنا خلاص في الزيرو هو ليكسبو دو اكس موان سور اكس. انا كيتالفوا لي بحالكم صافي. هنا شنو خاصكم تعرفوا هو انه هادي كتعطي بلس لانفيني، هادي في بلس لانفيني كتكون عندي بلس لانفيني، في موال لانفيني كتكون عندي زيرو، وفي الزيرو كتكون عندي واحد. ومن بعد شنو هو لو بلوز امبورطون هو انك فاش كتكون عندك واحد لا ليميت الناس ما كيعرفوش. بعد المرات كتلقى البروف كيعمل وكيقسم، بعد المرات كيعوض نيشان كتخرج له، بعد المرات كيدير بزاف لي تروك، بزاف ديال الحاجات كنديروهم في لي ليميت باش نخرجوا داك لا ليميت. نتوما كتلاميذ ما كتعرفوش علاش دار داك الطريقه كانها نازله عليه من السماء، كانه وحي استغفر الله. لا، راهم طرق. شنو كنمشيو فاش كتكون لا ليميت وهاد الاكس تنفير بلس لانفيني، كنحاول نلقى شكل سوا ليكسبو دو اكس بوحديتها او لا ليكسبو دو اكس سور اكس. كنحاول نلقى في داك لا فونكسيون ليكسبو دو اكس سور اكس باش تسامبليفي عليا، حيت عندي النهايه ديالها شحال كتساوي. عندي هنايا موال لانفيني. دونك هنا في لا ليميت كنحاول اني نلقى سوا ليكسبونونسيال دو اكس او لا اكس اكسبو دو اكس.
باش نلقاها زيرو، يعني سوا كنضرب في الاكس سوا كنلقاها نيشان واجده. دونك في الموان لانفيني اون فوا نشوف الليميت طونك اكس طنفير موان لانفيني، كنفكر ديريكتومون سوا هادي سوا هادي نلقاهم شونجمون دو فاريابل، نضربو نقسم اي حاجه. خلاص في الزيرو كنحاول نلقى هاد لا فورم هادي باش انني نخرجها وتعطيني واحد. دونك احنا نشوفوا دابا في لا فونكسيون ديال الباك 2012 اللي عطاوهم، هتشوفوا كيفاش غنخرجوا هادي مولا فيني بلس فيني باش تفهموا اكثر لاستوس. دونك هنايا عندكم اول حاجه في باك 2012 قال لك اعطينا لا فونكسيون اللي هي اف دو اكس اللي هي 3 اكس كاري اي ثينك. نجبدها حدايا باش نعطيها لكم كي كانوا عطاوها بالضبط. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لاستوس. هي لا فونكسيون هي اف دو اكس هي 3 ليكسبو دو 2 اكس موان 4 ليكسبو دو اكس بلس 1. قال كنحسبوها في بلس لانفيني لا ليميت او في موان لانفيني. دونك اول حاجه غنديروها هي نمشيو نحسبوها في الليميت دونك اكس طنفير بلس لانفيني موان لانفيني نبداو. وقلنا بانه اول حاجه كنديروها هي انني كنحط هاد لا فونكسيون هادي اللي هي 3 ليكسبو دو 2 اكس موان 4 ليكسبو دو اكس بلس 1. داكوغ. دونك هنا شنو خاصني ندير؟ اول حاجه قلنا ليطاب الاولى يعني ايطاب نيميرو 1، الخطوه الاولى هي التعويض. اول حاجه كنديروها هي التعويض. دونك التعويض ثم التعويض ثم التعويض. اول حاجه كتدار هي اننا كندخلو كنعوضو. الوغ هاجي نعوض ديريكتومون في هاد لا فونكسيون، هذا البرويون ديالي. دونك هنا ليكسبو دو اكس، ليكسبو دو اكس موان لانفيني شحال هي؟ بلس لانفيني. في موان لانفيني، موان لانفيني مو دون توجور زيرو. دونك هادي زيرو هادي زيرو هذا واحد. دونك شحال هادي كلها؟ زيرو موان زيرو سي زيرو بلس ان سي ان. دونك هادي واحد. وكنجي كنكتبلو دابا هذا البغويه شنو كنجي كنكتبلو في الوطني اولا في اي في كونترول كيف ما كان كنكتبلو ليميت دونك اكس طنفير موان لانفيني دو اف دو اكس. هو قال لك ليميت دونك اكس طنفير موان لانفيني، كنكتبلو داك موان لانفيني. داكا. وكنجي كنعوض لا فونكسيون ديالي ليميت وتساوي اكس طنفير موان لانفيني، وكنعوض لا فونكسيون اللي هي 3 ليكسبو دو 2 اكس موان 4 ليكسبو دو اكس بلس 1. داكوغ بانت لكم. وكنجي كنكتب له تيغال 1 كار لان يعني الا كنتو باك عربيه لان كار الناس ديال الباك انترناسيونال. دونك شنو كنكتب له؟ كنمشيو له بالترتيب. هادي ليكسبو دو 2 اكس وليكسبو دو اكس لا ميم شوز. دونك كتكتب له بان الليميت دونك اكس طنفير موان لانفيني ديال ليكسبو دو اكس تيغالا زيرو. دونك هذا هو التعليل الوحيد اللي عندك حيت ما عندك شي حاجه واحده اخرى كتحطيها له وصافي. هذه هي الكتابه ديال الوطني. دونك غنمشيو دابا الليميت دونك اكس طنفير بلس لانفيني دو اف دو اكس. قلنا باننا كنجيو كنكتبوا الليميت دونك اكس طنفير بلس لانفيني دو 3 ليكسبو دو 2 اكس موان 4 ليكسبو دو اكس بلس 1. داكا. دونك قلنا اول ايطاب شنو هي؟ التعويض. اول حاجه كنديرها هي التعويض. كنجي كنعوض. كنلاحظوا باللي انا فاش خدامه في اكس طنفير بلس لانفيني. دونك انا قلت بانه في بلس لانفيني عندي ليكسبو دو اكس و ليكسبو دو اكس سور اكس اللي كيعطيوني بلس لانفيني. دونك انا في بلس لانفيني كنلقى بلس لانفيني بالنسبه لهاد جوج الاشكال. صافي. دونك شنو هندير؟ هادي هتعوض ليكسبو دو اكس بلس لانفيني سي بلس لانفيني. داكوغ. نعوضها لكم هنا هي 3 في بلس هاد الكتابه انا ما كنحملهاش، وانما كاين الناس اللي ما كيعرفوش يخدموا بلا بها. دونك انا معاكم يعني اي كتابه كترتاحوا ليها نخدموا بها. دونك كاين بزاف ديال الدراري ما كيعرفوش وكيبغيو يطبقوا هاد الطريقه، فانا ما كنحبهاش ولكن ندوزوها. الموا تنزل ها هي. دونك موا ها هي الكات هادي في بلس لانفيني سي بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني بلس 1 هي هادي. دونك شنو هي؟
هذا راه ما كيتكتبش عندكم وياكم انكم تكتبوا هذا الشيء، راه ما كيتكتبش هذا الشيء. هادشي راه غير بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش يخدموا. دونك هي 3 بلس لانفيني سي بلس لانفيني، 4 بلس لانفيني سي بلس لانفيني، في سي موان لانفيني بلس 1. هنا كاين جوج انواع د الناس. بلس 1 ما كتعتبرش، يعني لانفيني مع لانفيني وتجيني في الواحد ماشي شي حاجه كبيره، بحال تقول لي مليار ودرهم، داك الدرهم ما كتهمش قدام داك المليار. داك سي جوست نيكزامبل. دونك هنا بزاف د الناس شنو كيمشيو يديروا، كيسحب لهم هي بلس لانفيني فوا موان لانفيني، وكيجيو كيقولوا لي بانها موان لانفيني وكيخرجوها نيشان. دونك هذه وقعت بزاف د المرات مع بزاف ديال الناس كنخدم معاهم نفس ليكزامبل، وكيقول ديروا معايا نفس الخطا، كيسحب لهم بان هذه هنا ضرب، هذا كيقول لك هذه موان لانفيني وهذه بلس لانفيني هنا ضرب. لا، هذه راه بلس لانفيني موان لانفيني، دونك سي اون فورم انديتيرميني، الشكل غير محدد. دونك انا شنو خاصني ندير؟ بما انه شكل غير محدد، شنو قلنا؟ بما انني انا في لانفيني، فانا كنمشي نقلب على الشكل اللي عندي في لانفيني في النهايات الاعتياديه. شنو عندي انا في النهايات الاعتياديه؟ عندي ليكسبونونسيال دو اكس وعندي ليكسبو دو اكس سور اكس. داكا، انا هنا ما عنديش كدور شي اكس، واش نضرب ونقسم عليها؟ ما نعرف، ما جاياش ونقول لكم علاش. ها نتوما بالنسبه للناس اللي غادي يضربوا ويقسموا على الاكس، ها نتوما كاين اللي يقول لي عندي ليكسبو ما خرجتنيش نقسم على اكس. تفرجوا، ميثود نيميرو 1 ديالكم، ميثود نيميرو 1. كاين الناس اللي شدوا لي هاد لا فونكسيون، يعني قالت لنا لمياء بانه في بلس لانفيني سوا كنلقى ليكسبو دو اكس وليكسبو دو اكس سور اكس، وانا هنايا في ليكسبونونسيال ما خرجتنيش. دونك شنو هنجي ندير؟ هنقسم على اكس، هادشي قالت لنا لمياء. داكوغ، شنو هنديرو؟ ليميت طون كي اكس طون فير بلس لانفيني دو اف دو اكس، اللي هي ليميت طون كي اكس طون فير بلس لانفيني، هنضرب في الاكس 3 ليكسبو دو 2 اكس موان 4 ليكسبو دو اكس بلس 1، وهنقسم على اكس. غنجي نفرقهم، هي ليميت طون كو اكس طون فير بلس لانفيني ديال اكس 3 ليكسبو دو 2 اكس سور اكس موان 4 ليكسبو دو اكس سور اكس بلس 1 سور اكس. وغنجيو نقول بان 1 سور اكس 1 سور اكس و اكس طون فير بلس لانفيني، يعني بحال دير لها 1 هو واحد العدد اللي هو ال سور بلس و موان لانفيني اللي هي 0. هذه سي اون راغل، داكوغ، هذه قاعده. دونك هادي غنقول بانه هنا عندي 0 هنا عندي 0. ليكسبو دو اكس سور اكس قالتنا لمياء اللي هو بلس لانفيني، دونك هذه بلس لانفيني ومع هاد المواء هي موان لانفيني، داكوغ. وهذه قالت لنا لمياء بانها بلس لانفيني. بلس لانفيني مولا سي اون فورم انديتيرميني وتضربها في هادشي، دونك سي امبوسيبل هاد الطريقه تخرجكم. الوغ ما خرجتنيش انني نضرب ونقسم، علاش؟ حيت ما كانش عندي الاكس. شنو هو الحل الوحيد والبسيط واللي يمكن لي نديرو، واللي حاجه اللي هي باينه وواضحه لاي شخص يقدر يديرها؟ شنو هو الحل الوحيد؟ هو انني هنعمل بالاكسبونونسيال دو اكس فقط، حيت انا باغا نلقى ليكسبو دي اكس، ماشي ليكسبو دو 2 اكس، ماشي ليكسبو ديال 5 اكس، ماشي ليكسبو ديال 10 اكس، باغا نلقى ليكسبو دو اكس سولمون. دونك شنو هندير؟ هنجي لهنا، هي نحطها لكم هنا باش تبقى باينه لك قدامكم. هنجي وشنو هنكتب؟ بانه هنا دونك هنجي وهنكتب بان هذه هي ليميت طون كو اكس طون فير بلس لانفيني دو اف دو اكس كتساوي ليا ليميت طون كو اكس طون فير بلس لانفيني، وكنعوض بلا فونكسيون 3 ليكسبو دو 2 اكس موان 4 ليكسبو دو اكس بلس 1. دونك شنو هندير؟ هنعمل بالاكسبونونسيال دو اكس باش تبقى لي هنا غير ليكسبو دو اكس، حيت عارفين بانه ليكسبونونسيال دو 2 اكس سي ليكسبونونسيال دو اكس فوا ليكسبونونسيال دو اكس. صافي. دونك هنا نعمل هي ليميت دونك اكس طون فير بلس لانفيني دو ليكسبو دو اكس فاكتور دو 3 ليكسبو دو اكس موان 4 ليكسبو دو اكس مشى كيبقى 1 بلس 1 سور ليكسبو دو اكس. صافي. قالت لنا لمياء بان بلس لانفيني عندي ليكسبو دو اكس و ليكسبو دو اكس سور اكس، واللي بجوج بهم كيعطيوني بلس لانفيني. سي اون استوس ماشي اسوس، سي سون دي ليميت وخصكم تعرفوا هادشي. دونك هنايا شنو كنجي نعوض فقط. هنا شنو هادي؟ قالت لنا بانها في بلس لانفيني هي بلس لانفيني موان 4 مادات ما جابت، و1 على
l'exponentielle de x. L'exponentielle de x tend vers plus l'infini. Donc sur plus ou moins l'infini اللي هي فاش كنلقاو شي عدد على plus ou moins l'infini سي زيرو. هادي نكتبها هنا ولا نكتبها هنا ونبقى نكتبها في الفيديوهات كاملين تدخل لكم الضمان. دونك سي زيرو الوغ كو هادي زيرو موان كتمشي شي حاجه بلس لانفيني بلس لانفيني دي بلس لانفيني سي بلس لانفيني وشي حاجه اللي هي باينه وواضحه. داكوغ دونك فهمتوا كيفاش اننا كنخدموا في موان لانفيني. كنمشي نشوف ليكسبو دو اكس و اكس اكسبو دو اكس ها هما. بلس لانفيني كنحاول نلقى ليكسبو دو اكس او ليكسبو دو اكس سور اكس. ليكسبو دو اكس سور اكس ما خرجتنيش حيت ما عنديش الاكس. كانت عندي شي اكس غنحاول وكتخرجك هكا بطريقه سهله وبسيطه. خصنا ندوزو لواحد الحاجه اللي خاصنا نتعرفوها في هاد الباك واللي خاصنا نضبطوها، هو انه اون فوا كنحسب ليميت طون كو اكس طون فير بلس لانفيني ديال واحد لا فونكسيون اف دو اكس تساوي ليا بلس و موان لانفيني. صافي سوا هنا موان لانفيني اولا بلس لانفيني، سوا هنا موان لانفيني اولا بلس لانفيني ديريكتومون بلا ما يدوي معايا بلا ما يهضر. كنمشي كنحسب ليميت طون كو هاد الاكس طون فير هادشي بلس و موان لانفيني. كانت هنا بلس لانفيني ندير هنا بلس لانفيني، كانت هنا موان لانفيني ندير هنا موان لانفيني. ندير اف دو اكس سور اكس بلا ما يتكلم معايا بلا ما يقول لي شي حاجه. اون فوا يقول لك كالكولي ليميت طون كو اكس طون فير بلس لانفيني ديال لا فونكسيون ولقيتها كتساوي بلس لانفيني باغ اكزومبل اولا موان لانفيني اللي لقيت، ما يحتاجش يدوي معايا. هو كيقول لك كالكولي ليميت اي دوني لانتربريتاسيون جيومتريك، عطاني التاويل الهندسي، ما كيدويش معاك. كاين بزاف اللي كيوقف هنا راسي راه خطا انك توقف هنا. حداو راسكم من هذا المشكل. راه هنا ما كنوقفوش حيت عطاني لانفيني في لانفيني، دونك ما كنوقفش. كنمشي ديريكتومون كنحسب اف دو اكس سور اكس. عاد داك الساعات كنشوف واش انها عدد اولا لانفيني اولا زيرو. دونك عقلوا على هادي. فاذا كانت لا فونكسيون طونك اكس طون فير لواحد لانفيني سواء بلس لانفيني اولا موان لانفيني وعطاتكم بلس لانفيني اولا موان لانفيني اللي كان ديريكتومون كنمشيو كنحسب اف دو اكس سور اكس. داكوغ دونك هنايا شنو غنديرو؟ ليميت طونك اكس طون فير بلس لانفيني اف دو اكس شحال عطاتني؟ بلس لانفيني. اصبر هذا البغويه ياك هذا الوسخ. دونك كنمشيو نكتبو كيفاش كنكتبو في الوطني عندكم. كنجيو كنكتبوا له بانه ليميت دونك اكس طون فير بلس لانفيني ديال داك لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي ليا ليميت دونك اكس طون فير بلس لانفيني. وكنعوضوا هادشي. كتلاحظوا بانني كنأكد على طريقه الكتابه لانها كتفرق بزاف في الوطني. دونك هنا شنو جينا درنا له ليميت دونك اكس طون فير بلس لانفيني وعملنا بليكسبونسيال دو اكس هي 3 ليكسبو دو اكس موان 4 بلس 1 سور ليكسبو دو اكس. عندكم ديروا له هاد النقاط داكشي اللي كنت كندير لكم هنا وياكم ويلي صافي. وكتجيو كتكتبوا له ديكالا بلس لانفيني وكتجيو كتكتبوا له هنايا كار اطروها وهنا تكون ليميت دونك اكس طون فير بلس لانفيني دو اف دو اكس كار. او لان راه الدراري اللي كنت كنخدم معاهم كثرت من انني فاش جمعتهم في جروب واتساب الدراري د الباك عربي وباك فرنسي، راه فاش كنصيفطهم شي كوريكسيون ولاو كيكتبوا لي كاغو لان عندكم راه كاين شي حالات والله العظيم الا كيضحكوا. المهم شنو لقينا بان هادي دونك ليميت كتفسر له كانه ما كيعرف حتى شي حاجه في الماط. انت كتجي وكتفسر ليه كل شيء بالضبط. شنو درنا؟ اول حاجه هو ليكسبونونسيال دو اكس ايكال بلس لانفيني اي يعني هو شنو لقينا هذه ماشي شي حاجه كبيره. وهذه بانه ليميت طونك اكس طون فير بلس لانفيني دو 1 سور ليكسبو دو اكس ايكال 0. دونك كنعطيه التفسير ديالي وكنكون ضمنت نقطتي كامله. دونك هذه الكتابه في الامتحان الوطني. دونك هكا كنكتبوا في الامتحان الوطني. الوغ ندوزو هنايا ونحسبوا هادشي. دونك قلنا دونك كنكتب له ليميت طونك اكس طون فير بلس لانفيني دو اف دو اكس ايكال بلس لانفيني. الوغ اذا لنحسب دونك on calcule limite tant que x tend vers plus l'infini de f de x sur x directement. شنو كنجي كندير لها هي limite tant que x tend vers plus l'infini. نحطو هنا الاكس ونجيو نعوض هنا بلا فونكسيون ديالي. لا فونكسيون ديالي نعوضو بلا فونكسيون اللي هي 3 l'expo de 2x moins 4 l'expo de x plus 1. صافي غنحاول اول حاجه
بانه حنايا فاش خدامين، حنا خدامين بلوس لانفيني. داكوغ، شنو قلنا في بلوس لانفيني؟ بلوس لانفيني في لي ليميت كنحاول نلقى ليكسبو دو اكس و ليكسبو دو اكس سور اكس ياك. دونك هذه حاجه ضروريه ومؤكده. الوغ الا قسمت على ليكس هنا نيشان نطيح في المشكل اللي لقينا قبيله. هذا شنو هو؟ هاو بحال اللي غادي نطيح في هذه، في هذا الشكل هذا، نطيح في هذا الشكل هذا. هاو غير بوحديته بلا هادي صافي. دونك لا، شنو غناخدو لا فونكسيون ديالنا اللي عملناها، هذه المعمله. دونك هي الليميت، دونك اكس تنفير بلس لانفيني، هادشي معمل هي ليكسبو دو اكس سور اكس فاكتور ديال 3 ليكسبو دو اكس موان 4 بلس 1 سور ليكسبو دو اكس. ما درت والو، يعني هنايا عملت بليكسبو دو اكس الفوق والاكس خلاص حيت انه ضرب. فجيت قسمتها غير على هادي، هتلاحظوا بانني لقيت شكل هكا. كنحاولوا نلقاو هاد الشكل ولقينا بانهم كلهم كيعطيونا بلس لانفيني. دونك انا كنحاول نلقى هاد الشكل. دونك هذا عندي هو بلس لانفيني، هذا سي بلس لانفيني، و ال على بلس لانفيني سي زيرو. دونك بلس لانفيني سي بلس لانفيني سي بلس لانفيني. كتكتبولوش هادشي، يعني ما كتعوضولوش هنايا عندكم، يلاه كتكتبوا له هادي بلا هادشي التعويضات، وكتجي تكتب له كار لان وجوج نقط. شنو لقينا؟ بانها الليميت donc x tend vers plus l'infini de l'exponentielle de x sur x égale à plus l'infini et هو شنو لقينا؟ limite tant que x tend vers plus l'infini de l'expo de x égale à plus l'infini et هو يعني الا قديتو تكتبوها في مسطر مزيان limite tant que x tend vers plus l'infini de 1 sur l'expo de x égale à 0. هنا كيعطيك نقطتك كامله وما عندش مين يطيرها لك، حيت كتبين له بانك فاهم اش كدير، كتشرح ليه. دونك انا كنقولها ونعاودها، اعتبروا داك الاستاذ كانه ما كيعرفش الماده بالمره. دونك خاصكم تثبتوا معاه، خاصكم تشرحوا له كلشي كانني ما كنعرفش الماده ونجي نصحح لك ورقتك. خاصك تعطيني كلشي شنو درتي بلا ديتا. دونك هنا شنو درنا بلا ديتا؟ كتقول له كار لانها شنو. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لي زاستوس اللي كاينين، وهندوزو دابا لتصحيح الوطنيات ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم.